لا والله يسعد هالمسا. طبعا اليوم في event يوتيوب، رنوا علي تليفون حكوا لي انس ضروري تكون موجود، ال event بدونك مش حلو. حكيت لهم يلا هيني جاي. لبست وحركت واجيت. اجيت لقيت، اجيت كان في صدمة. لو تعرفوا مين شفت بال event. تعالي وليه يا مرة، تعالي يا حلوة، تعالي بسرعة، تعالي يا baby، تعالي شوفوا مين شفت. وقف وقفي التصوير baby، خليكي خليكي، وقفي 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 وقف. جاهزين تشوفوها؟ اعطيني ايدك، حطي تليفونك هون. مين برن عليك ولا؟ شوف شوفوا حبايبي، شو شو ايش مش فاهم؟ شوفوا يا جماعة الخير، شوفوا شوفوا شو ليش؟ هيك فجأة المحبة من الله؟ يا اخوان ايش في؟ والله حلوة الحركة، الحركة طلعت حلوة والله، فيها ماشي فيها احساس، بس ما حبيتها، حبيتها بصراحة. تجربة مع كمان شخص. مو تعال تعال تجربة مع مول، مع مول، مع مول، مع مول، مع مول. نعم طلعني. okay ضلك صوت حتى يزبط، انا زبط. ما تعال قول هلا والله. هلا والله guys، نحن اليوم على event. طبعا قررنا ندمج اسماءنا مع بعض، فطلع mix غريب، مش mix ضحى، mix يعني انه غريب. انس ومصطفى شو بنصير؟ انا مصطفى، انا مصطفى، انس ومصطفى مع بعض. انا مصطفى، انا مصطفى، انا مصطفى، انا مصطفى، انا مصطفى، okay انس انطفى يعني. واسمي انا ولانا شو بيطلع؟ ان انسلان، أنانا، انسلانا، أنانا. ليش أنانا؟ banana موزة احنا. شلت السين تبعيتك وشلت اللام تبعيتي. أنانا؟ أنانا أنانا. شلون شو القصة؟ انه مش قادر يلا. انس ولين نصير نصير انسولين. مرحبا يا جماعة، معكم انسولين. ما يلا مرحبا شوي. هلا والله جماعة، ولا مرحبا. مرحبا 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 جماعة، معكم انسولين. يا الله. هسه الانسولين هو ابرة مخدر؟ ما بعرف صراحة. ايش هو الانسولين؟ ايش دواء؟ ايه نعم طلعنا بنادول. طبعا يا جماعة الخير، هلا والله بالشباب. Hi bro، hi hi. طبعا اليوم في event يوتيوب. لا والله في event يوتيوب وكله اجانب، وهسه راح اشوف، راح اسلم على الكل وراح اصور لكم كل الاجواء. طبعا المكان يعني بحسه انا كثير يعني فخم. هلا والله bro، هلا والله، كيفك؟ شو الاخبار؟ ماشي الحال حبيبي bro، I love you. تعالوا نشوف مين موجود ونشوف الاجواء. شوفوا مين جاي بدون دعوة. شوفوا شوفوا. الله الله. طب انا thank you thank you. شوية خليني اشمر. لا انا ارفعي لي البلوزة. لقد جوزتك نفسي. Thank you والله، I love you يوتيوب والله. يوتيوب short good، no انستا، no سناب، no. هلا والله بأحلى security. هلا والله. هاي بنت ولا بنت ولا ايش؟ شاب ولا بنت؟ Excuse me. أوب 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 أوب. شوفوا مين نور ال event. يعني اذا لين موجودة اصلا لازم يوقفوا الدعوات، يسكروا الباب. يعني لين انت مش فاهمة. شوفي شجرة الليمون اللي جنبك، هذا حقيقي ولا لا؟ ايش؟ ما بيمسح فيها. ما بيمسح بها. انا اصلا لابس هاي البلوزة عشان امسح لك التليفون. ليش وجهي؟ اذا نايمة يا حسن. بس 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 خلص برجع على البيت. رح تضلها سنة كاملة نظيفة. بعد. okay تعالوا صورة تيجي. السلام عليكم. شوفوا يوتيوب. okay طبعا hi bro. هلا والله، كيفك؟ good morning. هلا والله، كيفك انت؟ good good والله. شو name name انت؟ name Jerome. اجراب؟ جروم؟ Jerome. جروم؟ جاروم. How are you, bro? والله. What's your name? nice name. Thank you. اجراب؟ جروب. Jerome. اسمي انا انس. Nice to meet you. nice to meet. I enjoy. تعرف شو اسمه؟ اسمه جروب. جروب. تعال شو حجمك؟ انا X large. شو حجمك لين؟ small؟ small ولا medium؟ طب يا جماعة الخير لا تتبعوا كثير علين لأنه مش نايم يا حرام. تصحى على المدرسة الساعة 6 وعندها امتحانات وبتنامش، بتنام كل يوم ساعتين. فشوفوا كيف مسطلة، والله حزنان عليها والله. بدي والله ما بتحسوها نعسانة. medium ولا small؟ Can I take one shirt? Yes, Free size? Yes. small small. في X small? small. لا في small بس حد medium. لانه they're oversized. في medium. okay small؟ هذا شو هذا؟ اواعي اواعي اواعي، يلا اواعي. البلوز بليره، البلوز بليره، البلوز بليره. قرب وجرب. هلا بدنا ناخذ تي شيرت. هاي small، هاي small، هاي small. Graffiti artist there and you can spray whatever you want on them. Yeah? يا اخوان مش فاهم اشي، اعطونا ورقة وحكوا لنا نكتب عليها اشي. لين شو كتبتي؟ Left side straight. موهيد. لين موهد يعني محمد، صح؟ كيف انا اعرف؟ توقعتي اعرف؟ يعني انا اكتب انس A L، انس A L S S الشايب، يعني شو اكتب؟ انس الشايب. والله اكتب لي اياها، بعرفش اكتب. بمزح. عشان انت خطك، عشان انت من الاوائل على المدرسة تكتبيها احلى. تعلموا تعلموا الخطوط، تعلموا الكتابة، تعلموا. شوفوا اجمل خط، شوفوا اشوف. الله. انس. انس ال كيف تكتب؟ هيك؟ اي اي اشي عادي. خلص راح اشوف هيك؟ يلا زابطة عادي. يا انس لازم المفروض اشارك حسابك يعني. مش عارفة اسم، مش عارفة تكتب الشايب. العشرة والخبز. بتعرف يعني، انت بتعرف. الخبز والملح اللي بيناتنا. انت بتعرف؟ لا يعني الخبز والملح اللي بيناتنا والمي والسكر. والله غلط. كسرت بخاطري. مش عارف تكتب الشايب. انا راح اروح من ال event ومش راح ارجع. خلص good bye. خلص زعلت. بدك شيء؟ حروح انا، يلا bye. بمزح بمزح، تعيطيش خلص بمزح، لا تعيطي. الله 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 الله. طبعا بنحكي للين شكرا، كتبت لي اسمي، ما بعرف ليش خلونا نكتب الاسم. وهي الاسواره، واخذت التيشيرت. الورقة، شو بدنا نكتب على التيشيرت؟ والله هسه عرفت، اقسم بالله هسه عرفت. شو بدي؟ بديش اكتب انس، بدي افكر. انت شو رح تكتبي على نفس الورقة؟ لين مهات، لين مهات، صح؟ لا انا شو كتبت؟ لا انا مو. والله حلوة. ايوه من قدام هي، ايوه. شوف محلاها. شفت العتيق؟ شو انت بيتك؟ طلع من السفارة، رشش عليها كمان. اشوف. طلع معي انت جاهز؟ ان شاء الله يا رب تكون حلوة. يلا. تفضل. يعني يمكن مش حلوة. اوف مصطفى يا خو. انا بس انا شو بدي اكتب هلا؟ والله حلوة. شو انا شو بدي اكتب؟ اكتب، اسمع، اكتب عليها القوة ثم القوة، لا بارك الله بالضرب. الله. لا انا عرفت شو بدي اكتب. انا من ورا. سر سر، خليها سر المتابعين. بدي خلي الرجال ينصبوا فيها. شوفوا شو راح اكتب، راح اكتب شيء ما راح تتوقعوه. يلا. راح افاجئكم. يلا خليها سر. راح اصدمكم. ال social media. شو توقع؟ انا حاسس شيء هيك حكمة قوية او شيء بده يفجر الدنيا، يعني صح. انت عندك اشياء special يعني. اكتب. راح اصدمكم شو راح اكتب، راح اصدمك يا لانا. قالك شو شو تكتب؟ لا خلص يعني لك باقي التصوير. اقول؟ ايش كتبتي؟ انا كتبت اسمي. اشوف بلوزتك. نشوف لانا شو كتبت. لا انا احلى بلوزة. اشوف اشوف اول شيء اشوف. عندنا in front من قدام. هاي من قدام. لا لا عامله اشي حلو والله. okay like this. يعني انستغرام واليوتيوب. اوه هنا سوف اسكت قليلا احتراما وتقديرا للرشاش. يا جماعة الخير انا عرفت شو راح اكتب على التيشيرت وراح اصدمكم. راح ينكتب هسه اقوى اسم. راح ينكتب اقوى اسم دواء بالعالم. اقوى دواء للمغص بالعالم. شو قلت له انسولين؟ انت احول؟ انسولين عادي. شو؟ تنصح صح؟ لا انسولين. لا انسولين عشان نلبسها مع بعض، اكتب اسم حلو عشان نصير نلبسها لما نطلع. ما هو انسولين بس البسها لما نطلع. ولا بخليه يرسم لي ابره. لا هي حياة على الصيدلية. ما هي الانسولين ابره. حياة على الصيدلية عرفتها؟ لا هي دعاية للصيدلية. سوري الانسولين هي ابره. لا ابره؟ دواء. انا بعرف دواء. اكتب اكتب على الجوجل شو يعني انسولين، دواء ولا ابره؟ انا بعرف ابره بتنغز. انسولين. هلا والله غالي، كيفك شو الاخبار؟ بدي اسالك شو دواء الانسولين؟ شو هو؟ ابره ولا دواء؟ ابره. ابره صح؟ السكري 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 السكري. يعني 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 انت انا علاج للسكري. يعني انت لما يكون عندك سكر زايد بتاخذها، يعني انت سكر زيادة. رح اكتب على التيشيرت انسولين. حلوة انسولين. ابره ابره، خليه يرسم ابره بس. بيحكي عربي اللي بروش؟ خليه يرسم ابره. عربي عربي. لو سمحت زبط لنا البلوزة اخوي. اعمل عليها اضافات اشي هيك. زيد رش عليها. ايه شو يعمل كمان؟ قال له خليه افتح علبة جديدة عليها. هي على كاميرا ال event. yes yes. بيحكي عربي؟ بيحكي عربي عربي. من وين هو؟ شو بدك انت، شو دخلك؟ اخوي وين are you from؟ Algeria, bro. Algeria. Algeria. Wow. اوه Algeria. احلى جزائر واقطع. والله حبايب القلب اهل الجزائر. يسعد قلبكم والله بترفعوا الراس. منينك انت؟ انا فلسطين. Jordan Jordan. حبيب قلبي والله. لا لا قوية قوية. اخوي دوري دوري حبيب القلب. اسمع انت شو كاتبه هون؟ لين مهد، وهون شو؟ بس معي لا تعوجيها بلاش تخرب، خليها تنشف. اخوي هاي التيشيرت شوف شنو نكتب عليها. ركزوا معي، نكتب عليها انسولين. انسولين انسولين like ايش؟ ابره. ابره. وبدنا نرسم جنبها جنبها ابره. ابره let's go man. وبدنا اشي بينزل من الابره. Let's go man. لك حبيب قلبي. يلا مصطفى عندك شركة. شوفوا الابداع اللي راح يصير هون. شوف يلا تعال نشوف شو يصير. شوفوا. Amazing amazing amazing. شو هذا؟ شو بعد شو بعد شوي؟ شو هذا شو عم يكتب؟ انسولين. لا والله. اوه عم يكتب ابره كانه. امان يظبط الابره. اوه اوه. الله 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 الله. هي خيارة. Wait, wait, man. اوب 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 اوب. الله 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 الله. والله فنان، اقسم بالله انك فنان. شوف يا اخوان كيف شوفوا الابره هاي. فنان. اقسم بالله انك والله فنان. مبدع مبدع، حتى انت انك مسكين انت مبدع. I love you bro, you are the best. انا have عندي. اوه انه دم دم. أوه. اقسم بالله انه مبدع، وحياة امي انه مبدع. أوه، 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 أوه. There you go, bro. والله فن. والله bro احسن من تبعتي يا زلمه. والله فن. والله زبط اكثر. صحة عليك. حبيبي. Okay. Right? هون شو اكتب؟ شو بدك تكتب؟ تكلم. مصطفى مصطفى، شو اكتب وين؟ في دواء اخر نكتبه. بحكي لي في دواء ثاني. لا طب اسمع، حفكر شو راح اكتب وارجع، لانه هاي الفلوس بدي احافظ Let's عليها. go, let's go. يلا. حبيب قلبي. يلا. شكرا bro, thank you. ربنا يحفظك. حبيب القلب والله، شكرا شكرا. اسمعوا، جاهزين؟ جاهزين تشوف التيشيرت تبعي؟ جاهزة؟ لا لا جاهزة. شوف اللي okay مصطفى صورهم نشوف ردة فعلهم. هلا والله. هلا والله، هلا والله. وين الخيبة؟ وين يا دايلر؟ صور. الو. وين مختفي؟ شو هالاكسسوارات حركات؟ والله اشتقت لك. هات بوسة. انت موجود هون ولا مروح؟ خلينا نشوفك. تعالوا، وين راحوا؟ هيا نشوف ردة فعل لانا ولين. عندي شغل على الساعة 9 بخلص. بكفي كذب خلص. ها؟ جاهزة؟ صورني. شو؟ بدي اورجيهم الفلوس. يلا. اوه. لا لسه من قدام بدي افكر. اوه ايش بتصور بالفلوس؟ امانه راح افتح هيك وتصور ال reaction. يلا. يلا جاهزين؟ يلا. عدوا للثلاث. يعني لا اسمك مبين ولا اسم لين مبين. ولا مفهوم شو مكتوب. انسولين مو انا كاتب لي ال I مش E E. باين مكتوب بالهندي. لا هاي بالعربي بال English. والله مش مفهومة. لا. قولي لا والله. هي انسولين، انسولين بال English. بدي اروح انا اتفاهم معه. لا هدي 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 انس هدي. راح اعمل بلوزة. انس هدي. بس مش مفهوم. انس بسحب شنبي اللي مو طالع. والله bro مش مفهومة. ليش؟ بس كيف لازم يكتبها؟ هي هيك بتكتب، شو يسوي لها؟ انا اسمي بس لازم يعمل فراغات بيناتهم. هي انسولين وحده. افتحي اشوف. انا حبيبي انسولين وحده. انسولين. يلا. بس كيف الابرة؟ حلوة. بتعرفوا شو طلع الانسولين؟ بتعرف شو الانسولين؟ علاج للسكري. والله بتعرف بس ما كنت اقول شو ما خربت. قولي والله. والله العظيم. علاج للسكري. اعطيني بتعرف من قبل. هلا والله. شو صار بالابر؟ ايه بدي اعيدها مش حلوة. ليش؟ مفهومة؟ يا مفهومة ابرة بس حط شوية حبوب. لا الكلمة مفهومة؟ صراحة لا الكلام لا مش مفهوم. بده يعمل space بينهم. لازم انس تعرف بديك my T-shirt. اوه لا حلوة. لا انستغرام event اسلا. طب يلا في show. في show. بدي اعيدها، بدي اعيدها، مش عاجبتني. تعال تعال.